يا ابوي الاول يا ابوي شوف لي كدر غير ده يا ابو العم. طب من امبارح بالليل عمال تلف على كدر، هو كدر واحد عمالين نتفرجوا عليه من الساعه 10 لحد الساعه 5. يا ابوي كيف يا ابوي؟ ايوه هو كدر واحد والله اللي قال. ده في الاستاد في يطلع 30,000 كاميرا يا ابو العم. بالمره دي خلوا لك كاميرا واحده بس. مش هيبصوا على اوروبا هم كل واحد واخد البال، كل لعيب ماشي وراه كاميرا. عارف يا ابوي انا عارفهم يا ابوي، عايزين يدوا الدوري للاهلي من قبل ماتش الزمالك وللتعتير دلوقتي على قدر يرفعوا له الدوري ادوا. انا عارفهم يا ابو العم، هيخططوا لكل حاجه دول. صح انا مش قلت لك؟ لكن عارف لو الزمالك هيلعب ولا حاجه 700,000 كاميرا تلاقيها في الاستاد. امال ايه؟ حتى اللي هيشرب ما يجيبوه. فاضل تكه تكه تك على اخر السكه. خلاص يا صديق، باقي ماتش واحد وقبلع عشان احسم الدوري. بتوع المانجا وعصرناهم خلاص، حطيناهم في الخلاط وخلصنا منهم. باقي انتوا يا بيضة عشان نريشوكم ويبقى الدوري خلاص على كده في الجزيري. اي نعم انا ان شاء الله ضامنه، بس لازم حلاوه الدوري لما امسكك انت ريشه احطك في الرياشي اديك 5 زي الدور الاول. وبالحكام صح الكوره ما حفتش يده خالص وحسبها قال هنزي هدف جي وروح نعود ما قال فار ومش عارف ايه وقالوا ايه وفي الاخر قال ايه هنزي. طيب كي حفتش يده خالص. بتاع الرايه معاهم والحكم الساحه معاهم والفار معاهم والمخرج معاهم. امال ايه؟ ما الحكم اتهوس. اتفرج طيب حفت يده على كدي. ما هاي في يده، هاي دي مش يده، دي يده على مش يده دي يا ظالم. ده عملوا كل حاجه، لغوا الكاميرات كلها في اللقطه دي، الكاميرات كلها لغوها عشان ايه؟ يجيبوا لقطه واحده. اقول لك ايه؟ فجأة في يقول لك تتحسن. انا اقول لك ايه؟ لا تقوليش حاجه. انت تتحججش ما تقوليش حاجه انت. تتحججش تعمل لنفسك انت ايه؟ ابقى تعالى لي يوم 13 وخد حقهم انت. هتعمل ايه يعني؟ بوريك اعمل لك ايه يا سيدي. ولاد عمنا وان شاء الله مش هيهبطوا، ونحن والاسماعيلي واحد خلي بالك يعني. انا ما انت والاسماعيلي براحتكم، انا هاخد ال3 نقط. يا جماعه ظلمني. اسماعيلي زمالك بيراميدز انا عاوز ال3 نقط، اللي يهبط ما يهبطش ما يهبطش. الاسماعيلي ما ينفعش يهبط. قلت لهم اخسر انا ماتشاتكم. انا قاعد اقول اسماعيلي ما ينفعش يهبط. طب انا ما الذي يا عكس الدق عيا يا عكس الدق يا عكس الدق. اجري يا احمد اجري. ها